السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا حكاية لانديكسيون إلكترومغنيتيك. أوكي، دونك شنو هي لانديكسيون إلكترومغنيتيك؟ شنو هو الانديكتور؟ شنو هو الكورون اندوي؟ شنو هو السيركوي اندوي؟ واضح؟ دونك الحكايات هذا كلهم باش نشوفوهم في الفيديو هذا. باهي، خلينا نبدأ بحكاية اون برانسيب انتم عملتها في الكلاس. اوكي، دونك اكسبيريونس اون برانسيب عملتها. باهي، أول حاجة اش معناها بوبين؟ دونك البوبين هي خيط. اوكي، دونك ان فيل الكتريك باش يكون مدور كيما هكا. اوكي، دونك كيما هكا. واضح؟ الفيل الالكتريك هذا سموه بوبي. واضح؟ دونك كي يظل مدور كيما هكا دونك يولي اسمه بوبي. واضح؟ باهي، الاكسبيريونس اللي عملتها في الكلاس اون برانسيب خديته كيما هكا. دونك خديته بوبي. اوكي، باهي، اش عملته معاه؟ عملته معاها 1 ملي امبير متر. اوكي، دونك 1 ملي امبير متر. باهي، جبت هنيكتي دونك الانيما اون برانسيب هذا النور وهذا السيد مثلا. باهي، عملت حاجتين. دونك الحكايه الاولى عملتها هي لابروش دي ليمون. اش معناها لابروش دي ليمون؟ معناها اول حاجه قربت الليمون هذا للسيركوي. باهي، اش صار هنيكتي صار ديفياسيون تاع الحكايه الموجوده هنيكتي دونك في الامبيرمتر. جيت نبدل الكولير نعملها لكم بكولير اخر. دونك هنيكتي عندنا حكايه كيما هكا. اوكي، دونك هي اون برانسيب تكون كيما هكا. وقت اللي قربت لو مون اون برانسيب الحكايه هذه جت هكا ولا احنا قربنا لي مون والحكايه هذه دونك دارت هيك. واضح؟ باهي، اش معنى الحكايه هذه دارت هيك؟ هو هذا اش يعمل؟ هو الملي امبرمتر. الملي امبرمتر باش يقيس لانتونسيتي. اوكي، دونك باش يقيس لانتونسيتي اي. هكا ولا؟ باهي، مادام الحكايه هذه دارت هكا دونك نيكيتي ثم كورون. واضح؟ دونك في السيركوي ثم كورون. مادام ثم كورون معناها ثم انتونسيتي اي اللي اليونيتي نتاعها امبير. واضح؟ دونك حنا قربنا لي مون، صارت الديفياسيون تاع الحكايه هذه. مادام صارت ديفياسيون معناها ثم كورون. مادام ثم كورون معناها ثم انتونسيتي اي. اوكي، باهي، دونك نكتب برغم اللي ما عندناش جينيراتور، ما عندناش دونك اون سورس دو كورون، صار جينيراسيون تاع كورون. هكا ولا؟ دونك ثم حكايه عملت لنا كورون. باهي، اش عملتوا اخر؟ عملتوا زاد حكايه اخرى. دونك اون برانسيب بعد ما قربت الحكايه هذه عملت حكايه اخرى اللي هي ليلوانيومون دي ليمون. دونك ليلوانيومون دي ليمون. دونك تو عملت العكس، معناها شديت الليمون بعدته. باهي، ما هو السيركوي كيما هكا. دونك اون برانسيب هذيك البوبين عندنا 1 مليون بير متر. اوكي، دونك كيما هكا. واضح؟ باهي، هنا على الاول دونك هنيكاتي قربنا ليمون، هنيكاتي باش نعملوا العكس. اوكي، دونك باش نبعدوا ليمون. باهي، كي بعدنا ليمون اش صار؟ صار عكس الحكايه هذه. دونك الحكايه اللي دارت هنيكاتي في السونس هذا هنيكاتي دارت في السونس الاخر. اوكي، دونك كي بعدنا ليمون الحكايه هذه مشات في السونس الاخر. واضح؟ باهي، يعني كيف ما عندناش ان سورس دو كورون، مي بما ان صارت الديفياسيون تاع الحكايه هذه دونك ثم كورون. مادام ثم كورون مادام ثم انتونسيتي اي. واضح؟ باهي، حنا كي نقربوا لي مون والا كي نبعدوا لي مون شنو هي الحكايه اللي قاعده تتبدل؟ ثم حكايه واحده قاعده تتبدل هنكيتي اللي هي لانتونسيتي نتاع الشون مانيتيك بي. اوكي، دونك بما ان عندنا ايمون معناها عندنا ان شون مانيتيك. اذا كان تقرب لي مون دونك ثم حكايه باش تتبدل في الشون مانيتيك، لانتونسيتي باش تقوى وقت لي مون دونك يقرب للسيركوي. هنيكات العكس، هنيكات كيف عندنا شون مانيتيك بي، مي كي بعد لي مون دونك لانتونسيتي باش تطيح. هكا ولا؟ لانتونسيتي نتاع الشون بي دونك باش تطيح. واضح؟ دونك هنيكات ثم فارياسيون تاع شنو؟ دو شون مانيتيك. باهي، الفارياسيون تاع الشون مانيتيك هذه اش عملت؟ دونك عملت كرياسيون دان كورون électrique dans le circuit
دونك اللي هو سيتيي ا بروكسيميتي دي سي شامب، معناها اللي هو موجود حدا الشامب. اوكي دونك سيتيي ا بروكسيميتي دي سي شامب. واضح؟ به شفنا الحكايه هذه، حكايه ان الفارياسيون تاع الشون ماغنيتيك عملت لنا كرياسيون تاع كورون الكتريك دون لي سيركوي سيتي ا بروكسيميتي دي سي شامب. الحكايه هذه نسموها اندكسيون الكترومagnétique. واضح؟ دونك اذا كان نلخص الحكايه هذه كلها كيفاش نجم نلخصها؟ به toute variation d'un champ magnétique créé dans un circuit électrique fermé situé à proximité de ce champ، معناها موجود بحث الشام هذا، un courant électrique. دونك الفارياسيون هذيك باش تعمل لنا كورون الكتريك في السيركوي فيرمي اللي موجود بحث الشام، ايش نسموه؟ ابيلي. دونك الكورون هذا شو اسمه؟ ابيلي كورون اندوي. واضح؟ دونك اي فارياسيون تاع شون ماغنيتيك تعمل لي كرياسيون نتاع كورون الكتريك في السيركوي فيرمي، دونك لازم يكون فيرمي اللي موجود بحث الشام. اوكي به الكورون اللي تصير لا جينيراسيون من الشونجمون، معناها من الفارياسيون تاع الشام بي نسموه كورون اندوي. واضح؟ به مازالوا حاجتين لازمنا نعرفوهم، اللي هو شنو هو الاندكتور. دونك كوم برانسيب ولا نعرف اش معناها كورون اندوي. تو الكورون اندوي هو الكورون اللي تصير لا جينيراسيون par la variation du champ magnétique. اوكي دونك اذا كان عندنا champ magnétique صارت لها فارياسيون، دونك كيما هنيك كي نقرب ليمون دونك صارت فارياسيون تاع لانتونسيتي نتاع الشامب بي. دونك الفارياسيون هذيك باش تعمل لي كرياسيون تاع كورون الكتريك، الكورون الكتريك هذاك نسموه كورون اندوي. اوكي دونك اي كورون الكتريك تصير لا جينيراسيون par la variation d'un champ magnétique سموه كورون اندوي. واضح؟ الفينومين الكل، الفينومين نتاع الفارياسيون نتاع الشامب بي والكرياسيون نتاع الكورون الكتريك من الفارياسيون هذيك، الفينومين الكل يسمى لاندكسيون الكترومagnétique. اوكي دونك كوم برانسيب تو فهمنا حاجتين، فهمنا اش معناها اندكسيون الكترومagnétique وفهمنا اش معناها كورون اندوي. باهي مازالوا حاجتين لازمنا نعرفوهم، اللي هو لاندكتور. دونك لاندكتور شنو؟ اوكي و لي سيركوي اندوي. دونك لي سيركوي اندوي، دونك يلزمني نعرف الاندكتور شنو والسيركوي اندوي شنو. به الاندكتور هو السورس نتاع الشامب بي. اوكي دونك نشوف الشامب بي منين جاي بالضبط. دونك الشامب بي شنو هو السورس نتاعها؟ باغ اكزومبل حكيتي السورس نتاع الشامب بي هو ليمون. اوكي دونك ليمون هذا هو الاندكتور. واضح؟ دونك ليمون هو الاندكتور، علاش؟ على خاطر هو السورس نتاع الشامب بي. به كيف هنيكاتي كيف دونك في الكا هذاي، دونك هنيكاتي ليمون هو السورس نتاع الشامب بي، دونك ليمون هو الاندكتور. واضح؟ دونك ديما الاندكتور هو السورس تاع الشامب بي. اوكي دونك شنو اللي عمل لي كرياسيون تاع الشون ماغنيتيك بي؟ هو ليمون، دونك ليمون هو الاندكتور. واضح؟ به نشوفوا حكايه تو السيركوي اندوي. السيركوي اندوي هو السيركوي اللي تصير فيه جينيراسيون تاع الكورون الكتريك. باغ اكزومبل هنيكاتي وين صارت الكرياسيون تاع الكورون الكتريك؟ دونك الجينيراسيون تاع الكورون الكتريك صار في البوبين. اوكي دونك البوبين هي السيركوي اندوي. واضح؟ دونك البوبين هي السيركوي اندوي. كيف هنيكاتي؟ دونك البوبين هي السيركوي اندوي. واضح؟ دونك تو فهمنا الفينومين داندكسيون الكترومagnétique، فهمنا الكورون اندوي، فهمنا الاندكتور،
فهمنا سيركوي اندوي. اوكي دونك ديما الاندكتور هو السورس نتاع الشون بي. اوكي والسيركوي اندوي هو السيركوي اللي تصير فيه الكرياسيون ولا الجينيراسيون تاع الكورون اندوي. اوكي خلينا نشوف اكزامبل اخر. دونك اذا كان يكون عندي مثلا ان جينيراتور اللي يعطيني تونسيون سينوزويدال ومعاه ان بوبين. اوكي دونك الجينيراتور باش يعطيني تونسيون سينوزويدال اون سيري افيك ان بوبين. باش نجيب حذاها وباش نعمل بوبين اخرى. دونك نكيت باش نعمل بوبين اخرى واضح بحذا البوبين هذه. البوبين الثانيه هذه باش نعمل معها ان ريزيستانس اير. اوكي نيكاتي بعد باش نعمل دونك باش نجي نيكاتي باش نعمل ماس. دونك نيكاتي ماس نيكاتي باش نعمل الفوا Y1 تاع ان اوسيلوسكوب. باش نجي هنا باش نعمل كيف نيكاتي باش نعمل Y2 دونك تاع ان اوسيلوسكوب اخر مثلا باش نعمل ماس. اوكي التونسيون باش نشوفها على Y1 تاع الجينيراتور باش تكون كيما هيك واضح. دونك بما ان هنيك عندي جينيراتور دونك التونسيون باش تكون كيما هيك تونسيون سينوزويدال واضح. على الريزيستانس هنيكاتي التونسيون تاع الريزيستانس برغم اني ما عنديش جينيراتور هنا باش نشوف تونسيون كيما هيك. دونك باش نشوف تونسيون كيما هيك واضح. دونك بريسك نفس الفارياسيون تاع التونسيون تاع الجينيراتور. التونسيون هذه جت من الجينيراتور. اوكي دونك هنيكاتي بما ان عندي جينيراتور معناها عندي تونسيون وعندي كورون اموري واضحه. التونسيون هذه منين جت؟ التونسيون هذه جت من الفينومين دانديكسيون الكترومغنيتيك. ايش صار هو بالضبط؟ هنيكاتي بما ان ثم كورون قاعد يسيركيلي هنيكاتي باش تصير كرياسيون تاع ان شون مغنيتيك بي واضح. باش تصير كرياسيون دان شون مغنيتيك بي في البوبين اللي مع الجينيراتور. بما ان الكورون دونك بما ان التونسيون سينوزويدال دونك لي كاركتيرستيك نتاع شون بي فاري. الفارياسيون تاع شون مغنيتيك هذه باش تعمل لي كرياسيون دان كورون اندوي في السيركوي اللي موجود بحذا الشون. دونك باش تصير كرياسيون تاع ان كورون اندوي في السيركوي هذا. دونك هكا علاش انا كاتب باش يولي عندي كورون اندوي. دونك في السيركوي هذا باش يولي عندي ان كورون اي بريم مثلا دونك سميه اي بريم ما نسميش اي نفس الكورون هذا. دونك هكا علاش انا كاتب باش يولي عندي ان تونسيون اي ار اللي باش تكون ديفيرون دي زيرو. اوكي ماهيش زيرو باش تكون سينوزويدال كيما هيك واضح. دونك الفارياسيون تاع الشون مغنيتيك بي في البوبين الاولى باش يعمل لي كرياسيون دان كورون اندوي في البوبين تاع السيركوي الاخر. اوكي دونك في البوبين اللي مع ريزيستانس واضح. دونك هكا علاش هنيك تولي عندي ان كورون اي بريم ولات التونسيون او بور دي ريزيستور ديفيرون دي زيرو واضح. هنيك اذا كان نشوفوا شنو هو الاندكتور دونك هنيك الفارياسيون تاع الشون مغنيتيك بي هي اللي عملت الكرياسيون السورس نتاعها هي البوبين بي 1 دونك هذه نجم نسميها بي 1 مثلا. اوكي دونك هنيك نجم نعملوا بي 1 هي دونك الاندكتور. شنو هو السيركوي اندوي؟ دونك وين صارت الكرياسيون تاع الكورون اندوي؟ الكورون اندوي صارت لا كرياسيون في البوبين بي دي مثلا. اوكي دونك في البوبين بي دي صارت كرياسيون دان كورون اندوي. دونك السيركوي هذا هو السيركوي اندوي واضح. دونك نيكاتي بي دي هو لي سيركوي اندوي واضح. دونك ديما الاندكتور هو نشوف السورس هو السورس دي بي. دونك السورس دي بي اللي عملت لي الكرياسيون تاع الكورون اندوي. اوكي دونك انا كاتي عندي ان شون بي في البوبين بي 1 هي اللي عملت الكرياسيون تاع الكورون اندوي في البوبين بي 2 دونك البي 1 هي الاندكتور. اوكي على خاطر هي السورس نتاع البي هي السورس تاع الشون بي. السيركوي اندوي هو وين صار الكرياسيون تاع كورون اندوي. اوكي دونك هي كانت الكورون اندوي صارت لها كرياسيون في البوبين بي دي. دونك هكا علاش البي دي هي السيركوي اندوي. دونك ان شاء الله تكون واضحه حكايه الاندكسيون الكترومغنيتيك. في الفيديو الجاي نشوفوا حكايه الاوتو اندكسيون. اوكي نكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.